بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، يا فتاح يا الله، يا عليم يا الله، يا قابض يا الله، يا باسط يا الله، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا مالك الملك، يا مالك الملك، يا رزاق يا الله، يا وهاب يا الله، يا حي يا قيوم، يا رحمن يا رحيم، يا ديان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. يا الله يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث يا رب. يا الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رب قل هو الله أحد، القادر المقتدر المقدم المؤخر، الأول يا أول هو الأول، أنت الأول يا الله، الآخر يا آخر هو الآخر، أنت الآخر يا الله، يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رب، يا الله يا رب، الظاهر يا ظاهر هو الظاهر، أنت الظاهر يا الله، الباطن يا باطن هو الباطن، أنت الباطن يا الله، الله لا إله إلا هو، لا إله إلا الله، سبحان اللطيف الخبير. يا مسبب سبب، يا مفلح أفلح، يا مفرج يا مسهل سهل، يا ميسر يسر، يا معمم عمم، يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا مالك يا باعث يا وارث يا رحيم، يا راحم يا فاتح يا فارج يا فاخر يا معز يا مذل، يا معين يا مبين يا جليل يا جميل يا كفيل. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وفتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. قل هو الله أحد،
يا فتاح يا الله، يا عليم يا الله، يا قابض يا الله، يا باسط يا الله، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا مالك الملك، يا مالك الملك، يا رزاق يا الله، يا وهاب يا الله، يا حي يا قيوم، يا رحمن يا رحيم، يا ديان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. يا الله يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث يا رب. يا الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رب قل هو الله أحد، القادر المقتدر المقدم المؤخر، الأول يا أول هو الأول، أنت الأول يا الله، الآخر يا آخر هو الآخر، أنت الآخر يا الله، يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رب، يا الله يا رب، الظاهر يا ظاهر هو الظاهر، أنت الظاهر يا الله، الباطن يا باطن هو الباطن، أنت الباطن يا الله، الله لا إله إلا هو، لا إله إلا الله، سبحان اللطيف الخبير. يا مسبب سبب، يا مفلح أفلح، يا مفرج يا مسهل سهل، يا ميسر يسر، يا معمم عمم، يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا مالك يا باعث يا وارث يا رحيم، يا راحم يا فاتح يا فارج يا فاخر يا معز يا مذل، يا معين يا مبين يا جليل يا جميل يا كفيل. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وفتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده.